الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يوم الفتح لكفار مكة: لا تثريب عليكم اليوم، اذهبوا فأنتم الخلفاء. أيها الإخوة والأخوات، ربما قرأتم سيرة من سير الملوك والقواد الذين فتحوا العالم من شرق إلى غرب ومن شمال إلى جنوب، ولكن لا تجدون في سيرة أحد منهم أنه قام بالعدل والإحسان إلى المفتوحين عند الانتصار والفتح، غير أنهم جميعا شاركوا في تقريب أكثر من التعليم وفي الإبلاء أكثر من الإبقاء وهتك الأعراض وسلب الأموال أكثر من العدل وحفظ الأعراض وصيانة الأموال. فربما كانت البلاد عاملة والزروع قائمة والأشجار مثمرة، ثم أصبحت البلاد خرابة والزروع حالكة والأشجار مغرقة. هذا هو تاريخ الفاتحين، وهذا هو تاريخ الفاتحين، وهذا هو التاريخ القديم الذي أشار إليه القرآن الكريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الملوك إذا دخلوا قرية أفسدوها وجعلوا أعزة أهلها أذلة وكذلك كانوا يفعلون. ولكن يبطل هذا التاريخ القديم ولد يسمى محمد بن عبد الله يبعث إلى الخلق كافة على رأس 40 سنة فيدعو الناس إلى عبادة الله وحده، ولكنهم يصيرون أعداءه ويهاجر إلى يثرب التي صارت من بعد مدينة الرسول صلى الله عليه وسلم. وبعد 8 سنوات يعود إلى مكة التي أخرج منها هو وأصحابه ظلما، يعود إلى بلدة تولد من ترابها وترعرع في فضائها ونشأ في جوفها واستنشق بهوائها، وهو لا يعود إلى مكان المالوك فحسب، بل يعود إلى بيت الله الذي كان أحق من كل شيء، وهو لا يعود مفردا ولكن معه جيش جبار يتلاطم تلاطم البحار وينفذ انفذاز الأخبار ويجيش جعش الأموال، قلوبهم متدفقة بالطاقة الإيمانية والعزيمة العزيزة، ورؤوسهم مملوءة بالحمية الإسلامية والغيرة الإيمانية، ووجوههم متلألئة بنور العشق والحب الصادق، ونفوسهم مطهرة من الأقدار، وضيوفهم مطهرة من الأنجاز، وميزاتهم المختارة الدفاع عن الإسلام والاستيلاء في خدمة النبي عليه السلام، وإن كانت أجسامهم عارية وأقدامهم حافية وثيابهم رثة ونعالهم مقصوفة وسيوفهم بالية، والله إن أرادوا نقل الجبال من مكان إلى مكان استطاعوا، وإن أرادوا خوض البحار فعل، وإن أرادوا الانسحاب من अभी इनके बाबा 4-3-4 ولكن رغم ذلك ليس مرفوعا إلى السماء. هو قدام الجيش ولكنه مفروض الرأس وخلف الجيش ويتلو القرآن الكريم ويحمد الله. وانظروا الآن هو يدخل فناء مسجد الحرام وهناك اجتمع عاشد من أعداء الله وأعداء الإسلام وفيهم شبان وشيوخ وصغار وكبار، وفيهم من آذوه وظلموه وسبوه وأضاحوا عليه كل أنواع العذابات وجربوا عليه جميع أصناف العقوبات وقالوا عنه مجنون وشاعر وساحر وكذاب ومفتري. وفي
الشعراء الذين هجموا هجاء عنيفا، والخطباء الذين أشعلوا نيران العداوة، والرؤساء الذين شاركوا في دعم الكفر وبذلوا الجهود في هدم الإسلام، وفيهم هند زوجة أبي سفيان التي مزقت بطن حمزة بأسد الله وعم حبيب الله وعم حبيب الله. وفيه الشعراء الذين هجموا هجاء عنيفا، وفيهم الخطباء الذين أشعلوا نيران العذاب، وفيهم الرؤساء الذين شاركوا في دعم الكفر ولا يدرون ماذا يصنع به محمد صلى الله عليه وسلم. ولكن النبي صلى الله عليه وسلم يقول: الجور جور المرحمة، لا تقريب عليكم الجور، اذهبوا فأنتم الطلقاء. فكأنه يقول: اليوم المرحم الذين عذبونا وآذونا وظلمونا، واليوم نعفو عن الذين قاتلونا وقاطعونا وحرمونا حاجات الحياة وأخرجونا من ديارنا وبيوتنا ونظر إلى صدورنا الذي كان يؤمنون السوء لنا، واليوم ننصر الأزهار والرياحين في طريقي الذين كانوا يلقون الأحجار والأشواك في طريقنا. وهذا القائد الذي كان قائد الأمن، قائد الحلم، قائد الفؤاد من مصدر العالم إلى منتهاه، قائد الخلق ولا يتعرض لعرض أحد ولا يحرك أحدا، ولكنه يقدم إلى الناس رسالة الأمن ورسالة العدل ورسالة العفو ورسالة مقاصد الحياة ورسالة الحرية. وهذا القائد العظيم يبدل التاريخ القديم ويسجل في صفحات التاريخ ماثلة خالدة لا تنسى إلى يوم القيامة إن شاء الله. وإن هذا القائد قد فتح القلوب بقوله العظيم وعفوه العميم، وترك لنا أيضا أسوة كثيرة. فتعالوا يا أيها السادة ندرس سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، ثم نعمل بما أمرنا ونجتنب عن النواهي كي ندعي بأننا من أمة النبي صلى الله عليه وسلم حقا. وفقنا الله لما يحب ويرضى، آمين. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.